دكتور سكوير، هلو ذير. طبعا احد مرة سألني عن الزنجبيل وقال هل بينفع في الكحة الناشفة او لا. انا اقول لك يا اخي الفاضل انه عندي تحفظ، بينفع او ما بينفع. ما بينفع سببين. السبب الاول ان الزنجبيل بيعتبر من المواد اللي بتذيب المادة المخاطية في جسم الانسان ومو تطردها. ففي حالة الكحة الناشفة انت ما عندك اصلا غشاء مخاطي يحمي الحلق اثناء الكحة، فبيتجرح الحلق معك. فالسبب الاول أنا ما انصحك فيه. السبب الثاني انه الزنجبيل بيعتبر من الاشياء الكاويه، فلما تاخذه على حلق تقريبا متجرح من الكحه وبتحط فوق الزنجبيل فانت بتزيد الطين بله. وعلى حسب موقع الهيلث لاين بيؤكد ان الزنجبيل بيفيد في الكحه الناشفه في حاله واحده بس، اذا كان بسبب التهابات معينه او سبب مثلا زكام او upper respiratory infection. لكن لو كان بسبب تدخين او بسبب مرض مزمن فما بينصح فيه. نشوفكم على خير، دمتم بصحه، السلام عليكم.